هو الذي أنشأ الوجود من العدم وقدر ما كان قبل أن يكون في اللوح والقلم، وابتكى بشريعته محمدا وكمل به ديوان الأنبياء وختم. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، يا سيد العقلاء، يا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت فينا بالقرآن هديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الذي بعثك بالقرآن له حق ونور لمن أراد الهدى. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على العيد الحمائم. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثل الانبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فاكمله واحسنه الا موضع لبنه في زاويه، وجعل الناس يتعجبون منه ويقولون لولا موضع لبنه. جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: انا موضع لبنه، جئت فختمت الانبياء. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. يقول الحق تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. ايها الاخوة المؤمنون، نعم نستمع للذي هو خير تلاوة قرآنية مباركة، وفو علينا ذلكم العالم القرآني الإذاعي فضيلة القارئ الشيخ محمد علي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا
تشابه الخلق عليه قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار قل من رب السماوات والأرض قل قل أفتخذتم أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليه.
كذلك يضرب عليك يا مولانا. عليك يا مولانا. لا ما شاء الله. فأما الزبد فيذهب جفاء فأما
الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لابتغوا أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المثواب. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى أفمن
والذين يصلون الله به أن والذين يصلون الله به أن يوصل والذين
وأقاموا الصلاة والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا والذين صبروا
آبائهم وأزواجهم وذرياتهم سلام عليكم بما صبرتم سلام عليكم بما صبرتم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم سلام عليكم بما صبرتم
سلام عليكم بما صبرتم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى جنات عدن يدخلونها ومن صلح وأزواجهم والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار
وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. صدق